السلام عليكم، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. هاد لا فيديو تانيك على جال ديقا ملي ديقا راهم صايرين في الجزائر، الله يحفظو ويستر، ما شاف هذيك البلاد شو صاري فيها. دوكا ثانيك حرقوا خنشله. انا جو دون با لي رونسينيومون، على بالي بلي على بالكم كلش راكم عايشين في الجزائر، على بالكم كلش، مي جوست بوغ باش نهدر، باش نخرج شكاين في قلبنا، ثانيك بوغ ديفولي معاكم. لازم واحد يصلي ويدعي باش ربي يحفظ هذا البلاد، باسكو سي با نورمال واش صاري، سي با نورمال شو صاري. هذه ما فهمناها مؤامره على الجزائر، ما فهمنا كاش ان جروب دو مافيا ولا عصابه راه يدور في الجزائر راهم باغيين يكملوا معانا، اون با كومبري. دوكا خنش لا سكي باغي سي لا كاتاستروف، واسكو سو كي باغي ثاني النار مازال هاي قريب توصل للبلايص اللي فيهم الناس ساتير السكنه، والناس ساكنين كوا. اون كومبرون با. وشكون هذا اللي يحرك في الغابات؟ شكون اللي داير هذا؟ شكون اللي عنده فايده من هذا الشيء؟ كي واحد هكا يسبوز لا كيسيون يقول شكون اللي عنده فايده يحرق الغابات في الجزائر ولا يدير هذه البلباله؟ شكون؟ سا دون ريفليشير كوميم نو. كل يوم نصبحوا على اخبار ماشي مليح. كاع لي بيي لاباس عليهم اباغ عندهم الكوفيد كيما كاع الناس. حنا نو سالمون هذاك الكوفيد حتى نسيناه افورس. هذا الحرق هذا لو صاري نسينا الكوفيد، نسينا الناس اللي تموت مساكين بالكوفيد، نسينا باللي ما كاش الاكسجين، نسينا باللي ما كاش دواء، نسينا باللي ما كاش ماتيريال، نسينا. خلونا دوكا لاهيين في النار، حرقونا في الصيف، النار يا النار وما يحرقوا فيهم. ديجا السخانه تاع ربي برك بزاف، اوني او موا دوت اون بلوس. صدونا ريفليشير علاه الجزائر بالذات، علاه البلدان الاخرين بون داكور عن بالكوفيد اي تو كوم تو الموند، بصح علاه حنا نون سيرمون كوفيد وزادوا الحريق من الفوق؟ شكون اللي عنده فايده من هذا الحريق؟ بعد صرات هذاك الشجره في تيزي وزو قتلوا جمال الله يرحمه ايتو، بقاو ثاني ينوضوا بالباله كي قتلوه ايتو، دوكا كي حكموهم وان شاء الله مازال يحكموا الباقي. دوكا شعلت في خنشله، ستادير من هذه لهذه اون فو لاس با ترونكيل، زعما تاع ما خليكمش تريحوا. Et moi ça me fatigue malgré je suis loin ولا بصح ça me fatigue tout ça. كل ما نوض الصباح خبر ماشي مليح الجزائر، tous les matins c'est comme ça. كل يوم ندخل ذاك الفيسبوك غير احداث قلت ما نبغيش ندخل الفيسبوك. ها مات الله يرحمه، تعزيه، كوفيد، انحرق، ها مات، ها قتلوه، ها جابوه. ما كاش ماناش نسمعوا، ما كاش ندخلوش فيسبوك واش نسمعوا حاجه مليحه على بلادنا، نسمعوا بلي كان دي بروجي، نسمعوا بلي راهم يبنوا، نسمعوا بلي الشوماج نقص، نسمعوا بلي ما باليش انايا دي موفيز دي باردون دي بون نوفيل. ما كاش دي بون نوفيل، ça n'existe plus في الجزائر. دوكا الجزائر الموت، المرض، الحريق، الاقتلاع، الرشوه، التنوفيق، الظلم، الكذب، يا دو تو في الجزائر. سي مالورو، سي مالورو. enfin انا بيرسونيلمون سوي تريست. انا اصلا انسانه تاع موفمون، تاع ضحك، نبغي موفمون. جو دير موفمون باسكو اونتر بارونتيز كلمه موفمون في الجزائر يا دي ريجون يفهموها حاجه واحده اخرى. نو موفمون سادير سوي ترو بوزيتيف، نبوجي بزاف، نبغي نضحك، نبغي جادور فير لا بلاغ، نبغي نكون دائما في ميليو ولا نكون دائما وين كاين بوزيتيفيتي، وين كاين الضحك، وين كاين اللعب، وين كاين واحد باش نحي واحد الغم على قلبه. وانا سو دي ناتور كوم سا. بصح هاد الايامات سوي تريست، ما جاريف با اتر سامباتيك، جاريف با. لا تيلي دايوغ مانيش نتفرج، هاي طافيه. فوالا والله العظيم يا لا تيلي ملي بدا هذا البروبليم هذا تاع الحريق، وسورتو تاع جمال الله يرحمه، وديجا ما قبل تاع كوفيد كنت نسمع نشوف كوميم لا تيلي، نشوف لي زانفورماسيون. دوكا والو، فشلونا القوايم بردوهم منا، والو
السخانه مام هنايا في الاسبانيا واحد النار على هاني لابسه لي شارب باسكو راني اون ديكولتي، نار حمراء راهي هنايا، نار حمراء. انا كيما الجزائر فاصون سي بريسك لو ميم كليما، ماشي كيما فرنسا بارده بزاف، سي بريسك لو ميم كليما. لاسبان صح بارده على الجزائر بصح ابو بري سي لو ميم كليما. ما خلاوناش نفرحوا، ما خلاوناش فوتوا الصيف ترونكيل، ما خلاوناش نوض. كل ما نوض الصباح نحل داك الفيسبوك، ها مات، ها تعزيه، ها حرقوا، ها ظلموا، ها ضربوا، ها قتلوا، كل موفيز نوفيل. ضرينا، نهلكنا. نعاود نقول دولة كيما الجزائر سي مالوغو. حنا نورمالمون كرانا كيما دبي وقطر، كرانا هكاك حنايا. حنا الثروات اللي عندنا في بلادنا والخير والخمير والبترول والغاز والله كرانا كيما هما، وبالك خير باسكو حنا ديجا الشعب كيفاش يقولوا مارق مع راسو. حنا شعب متحضر، هما كانوا كوابا الخلايجه شم هما ما بكري. شوف هذاك دبي ما كانت والو بكري صحراء. انا بوغ موا الان كوافا عندهم دراهم برك. دونك حنا نورمالمون كورونا خير منهم. حتى ولينا حنايا يضحكوا علينا، ها الجزائر، ها الجزائر، ها الجزائر، ها الجزائر، ها الجزائر، ها الجزائر. ذبحوا عليها ذبحه ما تلفتش راسها الجزائر باسكو بزاف العاينين عليها. شتو كيما داك البنادم اللي يكون معيان بزاف الناس العين تاخذ فيه ليه الا ما باليش انايا باش انا نبدل المشطه تاع شعره برك يعينوه. الجزائر جاب لي ربي هكاك. حنا بلادنا وحنايا كشعب العين كتلتنا بزاف، العيون علينا بزاف بزاف بزاف. سي بور سا ما نوضوش تاع بي من اشاك فوا اون فو سو ريليفي طاب نعاودو نهبطو، اون فو سو ريليفي طاب ونعاودو نهبطو. ان شاء الله هذا حد الباس، ان شاء الله هذا اخر المصائب اخر المصائب. بيبو بور فافور puede decir, me has jodido todo. Dime quién es si me voy. C'est mon fils. Mira, está seco. دونك ان شاء الله ربي يرفد هذا الغمة علينا، وهذا هذا الكرب، هذا الهم، هذا الحريق، هذا الموت، هذا ان شاء الله ربي يفرج علينا اون فوا بوغ تو. تبدا الجزائر هذه، انا مون غيف تولي الجزائر هذه دوله شنو نقول لكم، الناس تضارب عليها بدل الفيزا باش تروح جوست بوغ توريزم. الناس تتمنى تروح تعيش فيها، الناس بتتمنى اقامه ريزيدونس في الجزائر. الناس مون غيف مي اون ريست توجور دي الجيريان. والجزائر دايما بلادنا ونبغوا الجزائر نموتوا عليها. مليحه ماشي مليحه، طايحه نايضه، حنا توجور مع الجزائر. اولي دي الجيريان هذيك منا هذيك اون بو با باش واحد يسمح فمو، سي امبوسيبل. ها واحد باغ يجبد الجزائر في الشر عينين نجبدوهم، سي كوم سا. حنا بيناتنا بالك نخرجوا لي في قلبنا الغمه هذه والظلم هذا اللي انا شايفينه، بصح نجي براني نو نجي براني نهضر لي في بلادي نو حنا هكا سي كوم سا، سي اونتر نو. بيرو vamos a ver. D'accord, donc voilà. Et si vous voulez des conseils pour la coiffure, des astuces naturelles aussi pour les cheveux, même genre kératine, c'est naturel, des astuces pour la peau, des recettes pour la cuisine, des nouvelles recettes, il n'y a pas de souci. Je suis en train de juste attendre. ¿Puedes ir de aquí? Es muy pesado, eso no se hace. Allez, on les descend, chouïa. De toute façon, vous allez le connaître. Nadie, y ya está bien, non? رحم والديكم اللي عندكم اللي عندها طفل ولا طفله كيما هاك قولوا لي اسكو راني وحدي نعاني ولا كامل لي مامون. انا جي سي مون فيس مي
فيس في راسي عباك كل يوم يدي فيس هذاك الفيس كش نهار يطيح ذاك البولون جون بو بلو. اللي عندها طفل ولا كشو اللي تسوفري كيما انا في التربيه تاع وليدها ولا بنتها ولا تقول لي باسكو باش جوست بور مونكوراجي بلي مانيش وحدي. اي بورتون الي جون عنده 10 سنين برك مي ما شاء الله عليه ما شاء الله دابا نقولوا ما شاء الله. ليسونسيال هذه هي اللي تبغي دي رونسينيومون في لا كوافير في الكوزينه في الطياب في الديكور كيفاش نوجدوا طابله كيفاش طابله بريستيج ماشي طابله تاع طابله نو نهضر على الكوفير فاشيطه والموس وهذوك الصوالح نقدر كاش ما ندير لكم فيديو. انا نستنى جوست لي زابوني عندي يطلعوا باسكو سي اون ديبوتونت وما عنديش لي زابوني ما عنديش بزاف دونك راني نستنى كي يطلعوا لي 1000 ان شاء الله اي بوركوا با بلوس نبدا ندير دي لايف. وكي ندير دي لايف سا سرا اوتر شوز نبدا نوري لكم برا كومون كو سا سباس لي برودوي. هذا سي مون شا جوكر بناكي بن لي برودوي اللي تستخدموهم بور لا بور لي ماسك تاع الشعر وكامل اللي فريمون ماشي شرط تكون حاجه غاليه باش تكون شابه. سي موا كي جو فو غارونتي سا. تانيك باش نوري لكم زعما يوميات التوعيه اون بارل تسقسوني سقسيكم تنصحوني ننصحكم. سي سكو جو فو موا سي سكو جو فو باسكو جو مي سون ترو سول وحدي هنايا جي با دامي هنايا ما عنديش بزاف باسكو وليت نخاف من الصحابات وليت نخاف ندير صحابات تاع لونفونس راحوا كل وحده شافت حياتها ولا وصلنا الوقت اللي كل واحد بقى يخمم في روحه هذا ما يخمم في هذا. دونك يا ربي اللي عندي راهم في الجزائر وفي الجزائر بعاد عليا دايوغ جوني با بوكو جوني دو سولمون بعاد عليا ما هما عندهم حياتهم عندهم مشاغلهم عندهم. سي بور سا جي بونسي قلت انا سوي اون فام اللي نبغي بزاف كونتاكت مع الناس نبغي بزاف نعاون جام سا من صغري. دونك خممت قلت جو في سا بالك سي سا مارش جوري بوكو دامي وخواتاتي وخاوتي بوركوا با جو بارل افيك تو لي الجيريان سوا مرا ولا راجل. فوالا ان شاء الله غدوه نصبحوا على خبر مليح يفرح الجزائر. ان شاء الله غدوه نصبحوا على خبر يخلينا نفوتوا لا جورني انيمي. و ابونيفو سي فو بلي او كاو تسمعوا هاد لا فيديو بارطاجي ثاني باش لي زابوني يطلعوا لي بالخف اي جو بو فير دي لايف باسكو جي اونفي جي هات دايوغ باش ندير دي لايف اي جو بارطاج تو افيك فو. ان شاء الله تستفادوا بزاف صوالح مني وكي يفوت هذا الكلب في الجزائر تو اون فا بيان ريغولي اون فا نديرو لامبيونس اون فا فير دو تو. فوالا غير دوكا شويه رانا انا بيرسونيلمون حاسه روحي في حزن ميم لا بيرسون اللي راكم تشوفوا فيها دوكا ماشي انا باسكو فيو واش صاري في البلاد سا مو كوب شويه شغل قلبي من الداخل ماهوش فرحان. Voilà, si vous voulez des conseils, on a pour les femmes divorcées, parce que je suis déjà passée par là. L'expérience tariana, elle m'a beaucoup bouleversée. ماشي دوكا ça fait des années mais انا نقول لكم انا شجاز عليا باسكو دوكا الحمد لله les femmes divorcées على بالي بلي début c'est vraiment compliqué باش تحسي روحك divorcée surtout الا كان عندك des gosses. لو ديفورس كلمه دي فوا نقولوا ديفورس نريحو سي فري تريحي هذيك كاين هذه سي سون دوت بصح كاين انسان كاين دي فام الديفورس هما مازالهم يبغوا ذاك الانسان هذا هو سي لو بلو غراف. دونك وحده تطلق وما على بالهاش اللي طلقات ولا طلقها تقول لك جو في ما في جو مون فو كونت تحس بلي ان بوا راح ليها بصح اللي تكون مازالت عندها دي سونتيمون سا سي كومبليكي. و فوالا انا سورتو هذا السوجي جو سي كو فيتكم بزاف بالاكسبيريونس تاعي باسكو انا جوزت سا ريست ا ديكوفرير باسكو انا كي نبدا ندير لي لايف كي تسقسوني جو فو ريبون جو فو با تو راكونتي ماتنون كي البهلوله وحدي نهضر نو سي با
نبغي نهضر كي يكون فريمون واحد يسمع فيا et تستفادوا بزاف من l'expérience تاعي parce que c'est une expérience très très dure, très dure. وعلى بالي تستفادوا منها. و voilà, où j'ai passé des moments difficiles, vraiment. D'ailleurs, ma soeur souffrait معايا, ma soeur, ma tante souffraient معايا. ومن بعد je me suis relevée وراني bien, راني الحمد لله. ودوكا نتفكر toujours هذيك la période. C'est vrai que tu restes marqué toute ta vie, تبقاي marqué toute ta vie. كي تكوني فوتيها مال ماشي après le divorce, mal le divorce كيفاش جا. انا لا فاسون تاع الديفورس تاعي كيفاش صرات، انا هذيك هي اللي سما توشي، هذيك اللي سما je trouve même pas le mot tellement que c'était dur. ماشي le fait que j'ai divorcé انا كنت باغيه نطلق، mais la façon تاع غدر، تاع خدع، تاع enfin avec le temps inchallah vous allez découvrir tout ça. Je vous embrasse très fort. Passez un bon mardi. Demain c'est mardi. فوتوا mardi inchallah تفوتوه مليح، وان شاء الله نصبحوا على اخبار مليحه، des nouvelles شابين على البلاد. Oh voilà, je vous adore et j'espère que vous allez vous abonner très rapidement ou fait peu de temps pour que je puisse faire des lives ونهضر معاكم. Voilà, et je vous aime trop. بلادي et à demain inchallah. Bonne nuit, ciao.